الواي فاي ضعيف عندكم صح؟ فهالفيديو هو الفيديو الصحيح اللي لازم تشوفوه عشان تعرفوا كيف تخلوا الواي فاي ياخذ كل البيت، كل العمارة، كل المكان اللي انتم موجودين فيه مع الأجهزة الجديدة الثلاثة اللي جربتها وتم طرحها مع بداية عام 21. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. وأول شيء خليني بس أذكر معلومات بسيطة. أنا أتكلم على إشارة الواي فاي وما قاعد أتكلم على إشارة الإنترنت نفسها اللي جاية من مزود الخدمة. الإنترنت اللي عندكم هو جاي من شريحة بيانات، شريحة 4G، شريحة 5G، هو جايكم فايبر، جايكم DSL، أي نوع كان حيجيكم على مودم. المودم فيه راوتر يعطيكم واي فاي. هذا الواي فاي وإنه يغطي كامل البيت هذا نقطة حديثي في هذا الفيديو. هنا إذا أنتم قاعدين جنب الجهاز، الإنترنت في الجوال ممتاز، بعدتم عن الجهاز في غرفة في طرف الثاني من البيت حتلاقوا ما صار الواي فاي كويس. الحل بهالفيديو وحلول هذا الفيديو مع الواي فاي 6 النوع الجديد من الواي فاي. هذا الواي فاي يجيب قدرات جدا ممتازة يحتاجها البعض مو كل الناس، ولكن هي الطريق للأمام. يعني عام 22 و 23 حتلاقوا أصلا الشيء اللي يبدأ يصير معتاد هو الواي فاي 6، والواي فاي القديم موجود وتشتغل عليها الأجهزة، والواي فاي 6 يشغل الأجهزة القديمة وكل شيء، ولكن الانتشار حيكون للواي فاي 6. وسويت لكم فيديو تفصيلي يبين وش الواي فاي 6 وكيف اتعرف على أرقامه وكل حاجة، فهنا ما حعيد الكلام اللي موجود. في هذا الفيديو بتكلم عن 3 حلول، 3 أنواع. هذه ال3 أنواع كلها جربناها، ولا واحد منهم دعاية ولا شيء. فالعلم اللي بتاخذوه بهالفيديو بإذن الله هو الصح، ويمكن تطلع أجهزة بعدها الأجهزة، وهذا هو الأمر الطبيعي. وخلوني أبدأ بهالجهاز. الجهاز هذا من نتجير اسمه نايت هوك. المفروض أنه في العلبة تجي 3 قطع. إيش الهدف؟ أنه القطعة الأولى تتوصل مع المودم الأساسي اللي جاء عندكم فيه الإنترنت. هو 5G، هو 4G، هو فايبر، هو DSL. سلك تحطوه في الجهاز الأول، والجهاز الأول لا سلكيا بيربط بالجهاز الثاني مع وضع الجهاز الثاني في مسافة جيدة ما بينه وبين الأول، وأيضا الثالث نفس الطريقة، ولكن الثالث ما حيكون بعيد عن الأول، حيكون بعيد عن الثاني مسافة جيدة. فكذا مساحة البيت عندكم بيتم تغطيتها بشكل أفضل. فوش المزايا اللي موجودة في النايت هوك هذا؟ الجهاز هذا اسمه طويل، هو من شركة نتجير واسمه نايت هوك دول باند واي فاي 6 مش سيستم MK63. هنا يجي عندكم 3 قطع، بإمكانكم إضافة قطع أكثر في حال أنكم احتجتوا لانتشار أكبر لشبكة الواي فاي. وكلمة السر اللي تحطوها مع شبكة الواي فاي على أي جهاز هي نفس كلمة السر في كل مكان، والواي فاي هو واحد في كل مكان. فالميزة صارت عندكم وين ما كنتم في البيت، الواي فاي مربوط على شبكة واحدة هي اللي تم إنشائها وتوحيدها من هالأجهزة وبنفس كلمة السر. وفقا لنتجير المفروض أن القطع ال3 هذه تغطي مساحة 418 متر مربع تقريبا. مساحة معقولة جدا، وفي حال احتجتم قطع إضافية أو مساحة أكبر جيبوا قطع أكثر. مجموع السرعة يصل إلى 1.8 جيجا بت في الثانية. راح يتضمن بث أفضل، لعب أفضل، واتصال عام أفضل. لكن طبعا موضوع السرعة معقد شوي ويعتمد أكثر على سرعة النت عندكم من الأساس. لكن الفكرة أنه هالمجموعة اللي عندنا بتقدم لكم أفضل أداء ممكن مع اتصالكم. برضو للتوضيح، هي تدعم تردد الثنائي ل 2.4 جيجا هرتز وال5 جيجا هرتز. ترددات الجيجا هرتز هذه حقت شبكات الواي فاي، نفس أطياف الواي فاي تيجي على 2.4 وال5 جيجا هرتز، مو 5 جي، لا 5 جيجا هرتز. الأجهزة دي تدعم تقنية الميو ميمو، وراح تتيح إرسال إشارات الواي فاي ذات نطاق عالي إلى أجهزة متعددة في نفس الوقت، عشان الثبات يكون عالي في تنزيل ونقل البيانات، وحتى أثناء مشاهدة المحتوى عالي الدقة مع استجابة عالية في الألعاب. أيضا هالأجهزة تدعم تقنية ال OFDMA، تساعد في إدارة عملية نقل البيانات للأجهزة المتصلة بالواي فاي وبشكل متوازي وبكفاءة عالية. هذا الشيء بيساعد في تقليل مدة التأخر وزيادة كفاءة نقل البيانات. برضو في تقنية اسمها بيم فورمينج، مدعومة وبشكل مبسط تساعد في توجيه إشارة الواي فاي إلى الأجهزة المتصلة بشكل أدق، وهالأمر حيزيد كفاءة وقوة نقل البيانات. بس للتوضيح، البيم فورمينج تحتاجوها إذا أنتم بتركبوا هالمنظومة وبتقعدوا تتفرجوا لا سلكيا على منصات بث المحتوى.
يعني زي نتفليكس، OSN، شاهد، اللي فيها بث محتوى دائم. فالبيم فورمينج يساعد على اتصال أفضل ما بين جهازين وربطهم بالواي فاي وإرسال الصورة والصوت وهيئته أفضل. هنا تقنية البيم فورمينج تلعب دورها. تثبيت الأجهزة جدا سهل. اشبك القطعة الأساسية بالمودم من خلال سلك الإيثرنت ووصله بمنفذ الإنترنت الأصفر. الآن حملوا تطبيق نايت هوك وابدأوا إعدادات التثبيت السهلة جدا والواضحة. طبعا تأكدوا أنكم مفعلين القطعتين الباقيين، لأنه من أول تثبيت حيثبت لكم الأجهزة كلها سوا وبعدين وزعوهم بين الغرف. هذه طريقة جديدة شفتها بجهازين من نتجير، الجهاز الأول اللي عندنا بهالفيديو والجهاز الأخير هذاك الوحش القوي أوربي. فالحين الشيء اللي صار انه تشبكوا الاجهزه كلها بالكهرباء، فيبي لكم 3 فياش تشبكوا كل الثلاث اجهزه، تضبطوا الاعدادات. وعلى فكره تطبيقهم جيد الى جيد جدا، ومن نفسي بقول لكم السلبيات وحتكون معروفه. وايضا اتكلم على التطبيق، لازم تمشوا عليه من الجوال خطوه خطوه. هذه اسهل طريقه، افضل من انكم تجلسون على الكمبيوتر وتسوون الاعدادات. جربنا تثبيت القطعه الاساسيه في ملحق خارج المنزل، والمسافه تقريبا بين موضع القطعه الاساسيه والثانيه حوالي 10 متر، وقطعه اخرى بعدها تقريبا ب8 امتار. ولازم نوضح انه كان في حواجز ما بين هذه المسافات. الجهاز الاساسي شبكنا عليه 10 اجهزه تقريبا، من جوالات ولابتوبات وتلفزيون ومسرح منزلي الى اخره، ولا واحد فيهم فعلا يدعم الواي فاي 6. وللامانه كلهم اشتغلوا تمام الا الساوند بار. كان يبدو انه الساوند بار هو المشكله نفسها من عنده مو من عند الراوترات. التطبيق من خلاله تقدروا تشيكوا على امور كثيره، تقدروا حتى تشوفوا وش الاجهزه اللي شابكه في نفس اللحظه، وايضا تقدروا تتعرفوا انه الجهاز على اي تردد هو شابك، وتعرفوا السرعه اللي توصل له الجهاز. وتقريبا كل الاعدادات والتفاصيل اللي تحتاجوها موجوده. في نقطه حلوه ايضا وهي نتجير ارمر. عند التثبيت لاول مره لهذه القطع حتحصلوا على فتره مجانيه تصل ل3 أشهر تختبروا فيها درع الحمايه الخاص من نفس شركه نتجير، اللي تقريبا كل ما شبك جهاز على شبكتكم بلغك، وكمان يفحص الجهاز إذا كان في أي مشاكل في نفس اتصاله أو في طريقة اتصاله، أو ممكن أنه لأي سبب يكون خطر على نفس شبكة الواي فاي، حيعطيكم تنبيه. وعلى طول هنا أقول في سلبية، أنه بعد الأشهر المجانية حيكون اشتراك شهري. يعني معليش، حتى الراوترات صار فيها اشتراك شهري، وهالأمر هو اللي لقيته مع كل جهازين النتجير اللي جربتهم. فيمكن بعد الاشتراك المجاني ما حكون بحاجتهم، لأنه شيء ما التفت له في بالي. إذا أنا في بيت كل اللي موجودين في البيت من عائلتي وأسرتي وناس أثق فيهم، ليش أصلا أشك في مسألة وش أنواع الأجهزة وسرعتها اللي بترتبط معي؟ أما إذا أنا مؤسسة أو شركة كافي شوب على سبيل المثال وحاط هالأجهزة على الزباين، هنا أقدر أقول هالاشتراك يمكن يكون له فايدة. راوتر نايت هوك MK63 سعره حوالي $239 وتقريبا 896 ريال، وفعليا هنا حيجي بسعر 1000 ريال. وكمان السعر يفرق من موزع إلى آخر، فهنا انتوا راجعوا السعر الأفضل لكم. والمعلومات عندي هالمرة خلوها، والله يحميكم ويحمينا. إذا أنتم في المملكة وتبغوا شيء متوافق مع المملكة وأفياش الجدار، اعرفوا أن إذا شريتوه من هنا أو من بريطانيا حيكون الموضوع معاكم 100%. لكن إن جبتوا الراوتر من أمريكا بيكون أرخص، ولكن بتضطروا تدخلوا في معمعة 110 و220، ودخلت في هالمعمعة مع آخر جهاز عشان أعطيكم التجربة الكاملة. نقطة مهمة لهذا الجهاز إنه يمديكم تشتروا قاعدة له. بعض الشركات قاعدة تنتج هذه القواعد، وش الهدف منها؟ انكم تشبكوا الجهاز على الجدار او تركبوه على الجدار، تحطوه في مكان عالي. هذا الامر لقيته مع كل الاجهزة اللي موجودة في هذا الفيديو. طيب وش المزايا والعيوب للنايت هوك هذا عشان تعرفوا هو الامثل لكم او لا؟ الايجابيات: تصميم رايق وعصري وحجمه صغير، سرعة الاتصال ثابتة ويؤدي الغرض، تثبيت سهل واستخدام سهل مع التطبيق. وشيء اضافي انه كل قطعة فيها منفذ شبكة. ليش؟ عشان منفذ الشبكة أقدر أشبك عليه بلاي ستيشن، أقدر أشبك عليه إكس بوكس، أقدر أشبكه على التلفزيون. عشان اتصال البلاي ستيشن أو الإكس بوكس أو التلفزيون يكون سلكي وأثبت وأفضل مع كامل شبكة الواي فاي، فياخذ أولوية جدا ممتازة. أما من ناحية الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، تقطيع بسيط يصير بين القطع مع التحديثات، هذا الأمر يروح. وأيضا ما هو بالشيء الثابت، يبغى لكم تضبطوا المسافات ما بين القطع عشان تلاقوا الحل ممتاز ماشي معك. وأكيد كون انه في اشتراك مدفوع، هذا بالنسبة لي شيء مو مقبول. كيف اشتري راوتر بحوالي 1000 ريال والاقي هالراوتر يجي معاه اشتراك لازم ادفعه؟
ما عجبتني هالسالفة. وعلى فكرة ترى راوتر اللي آخر الفيديو ب4000 ريال وبرضه اشتراك، ما ادري شلون من. المهم خلينا ننتقل للجهاز الثاني، هو من تي بي لينك، واتكلم على تي بي لينك ديكو AX 1800 X20. اذكركم AX تبغوا تعرفوا تعريفها وتفاصيلها، الفيديو اللي سويته عن الواي فاي 6 يشرح كامل الموضوع ويبسطه باذن الله. ولكن وش مزايا هالجهاز؟ اول شيء منفذين شبكه موجود عندنا، وعلى فكره هذه تفرق لان حتلاحظوا الجهاز الثالث في 4 منافذ مع كل قطعه. فأحيانا الأشخاص وعلى حسب استخدامهم يحتاجوا أنه كل راوتر يعطي أكثر من سلك عشان يقدروا يشبكوا أكثر من جهاز. في حل انكم تركبوا سويتشر اذا كان عندكم منفذ واحد، وهالسويتشر بيعطيكم اكثر من منفذ تقدروا تستخدموهم لشبك كثير اجهزه على نفس شبكه الواي فاي. ارجع لجهاز التي بي لينك واقول انه عباره ايضا عن 3 قطع يتم توزيعها في المنازل او الشركات لاعطاء مدى عالي في تغطيه الواي فاي. ايضا الراوتر يتميز بدعم تقنيه الواي فاي 6 اللي راح تعطي الراوتر سرعه عاليه تصل الى 1.8 جيجا بت في الثانيه، وايضا مع مده تاخر قليله جدا للاجهزه المتصله. وطبعا للتوضيح الاستفادة من هالتقنية لازم يكون الجهاز والراوتر كلهم يدعمون الواي فاي 6. بس أذكر إنه الواي فاي العادي يشتغل على هالأجهزة، والأجهزة كلها اللي فيها أي نوع واي فاي تربط إن شاء الله على جهاز الديكو هذا اللي فيه واي فاي 6 وأي جهاز واي فاي 6. الديكو X20 بحسب تي بي لينك قادر على تغطية قرابة 538 متر مربع، وهنا عشان تحصلوا على هذه التغطية لابد توزيع الأجهزة يكون بالشكل الصحيح. الراوتر من نوع ال AX 1800، وهنا يعطي نطاقين، النطاق الأول بتردد 2.4 والثاني 5 جيجا هرتز. سرعة البيانات مع ال 5 جيجا هرتز تصل إلى 1201 ميجا بت في الثانية. أيضا عدد الأجهزة المتصلة اللي يدعمها الديكو X20 إلى 150 جهاز. تقنية المو ميمو برضو مدعومة، وزي ما ذكرت سابقا تتيح إرسال إشارات الواي فاي ذات نطاق عالي إلى أجهزة متعددة في نفس الوقت عشان تحصلوا على ثبات عالي في تنزيل ونقل البيانات أو أثناء مشاهدة المحتوى عالي الدقة وتقليل مدة تأخر الألعاب. برضو في تقنية ثانية اللي هي ال OFDMA مدعومة وراح تساعد في إدارة عملية نقل البيانات للأجهزة المتصلة بالواي فاي وبشكل متوازي وبكفاءة عالية. هالشيء بيساعد في تقليل مدة التأخر وزيادة عملية نقل البيانات ويتيح أجهزة أكثر إنها تتصل على الشبكة. وبرضه في تقنية البيم فورمينج اللي شرحتها مع الجهاز الأول اللي بتساعد في توجيه إشارة الواي فاي على الأجهزة المتصلة، مما يزيد من كفاءة وقوة نقل البيانات ومشاهدة المحتوى. طريقة الإعداد سهلة. أول شيء اشبكوا كيبل الإيثرنت من المودم اللي يجي منه الإنترنت، وبعدها ثبتوا تطبيق التي بي لينك ديكو على الأندرويد أو الآي أو إس، ثم امشوا بالخطوات اللي تعتبر بسيطة وسهلة. التطبيق يقدم إمكانيات عديدة زي معرفة حالة الواي فاي وقياس السرعة وإضافة قائمة سوداء للأجهزة. وترى كل الأجهزة تقريبا تسوي كذا في هذا الفيديو، إنه يمديكم تحددوا وش الجهاز اللي متصل، تمنعوه من الشبكة، تحطوا له وقت وإدارة وقت. هالأمور كلها موجودة مع الراوترات عامة، فجاب بالي الحين أذكر فيها. الحين من إدارة نفس الراوتر والأجهزة اللي عليه، هنا عندكم قابلية إيقاف أجهزة، وضع أجهزة، والتفاصيل الكثيرة، وحتى الإشراف الأبوي على الناس اللي شابكين في نفس شبكة الواي فاي. وهنا أذكر ميزة الهوم كير اللي تقدم إمكانيات متطورة في الحماية، مثلا تحجب روابط اليو ار ال الضارة فور ظهورها بالنت في غضون 15 دقيقة. أيضا تحمي أجهزتكم من التهديدات المحتملة، وتلقوها تعزل الأجهزة المصابة في الشبكة عشان تحافظ على معلوماتكم ومن انتشار الفيروسات بين الأجهزة الأخرى. ومن ناحية التجربة، تم التجربة في منزل مكون من 5 غرف بمساحة تقريبية بحدود 400 متر مربع، وحصلنا على تغطية كاملة في كافة المناطق، والأجهزة المتصلة كانت بين 8 و5 أجهزة، وكلهم كانوا يشتغلوا بكفاءة وسرعة عالية وبدون تقطيع، وكافة الظروف حقة الأداء كانت مستقرة. طبعا يا جماعة ما شبكنا كم ضخم من الأجهزة، ولكن الفكرة إنه حاولنا نختبر بالقدر اللي نقدر عليه، بحيث إنه المساحة نتأكد إنه الواي فاي طالع فيها صح، وأيضا تقنيات الواي فاي 6 الموجودة أكيد كفاءتها بتكون إن شاء الله ممتازة. من ناحية السعر فالجهاز متوفر محليا وسعره حوالي 1900 ريال، وباقي العملات أمامكم على الشاشة. وللتوضيح الجهاز جبته من الخارج وكان بحدود 250 دولار، سعره أرخص من النسخة اللي موجودة محليا، ولكن الميزة هنا إنه نفس المحولات حقته تشتغل 110 220، فما اضطريت إني أسوي نفس اللي حسويه مع الجهاز الأخير بهالفيديو اللي هو جهاز الأوربي اللي هو أقوى واحد من هالأجهزة ترى، ولكن وفرت شوية فلوس
وهنا أتكلم على المزايا والعيوب. فالإيجابيات: تصميم جميل وحجمه صغير ويدعم تقنية الواي فاي 6، مناسب لزيادة مدى تغطية الواي فاي، وأيضا يدعم حتى 150 جهاز مع كامل شبكته، سهل في الاستخدام وسعره يعتبر مقبول مقارنة بالإمكانيات اللي يقدمها وبالحل واستدامته على المنزل لو تم الاستثمار فيه. أما الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل، ففي البداية واجهنا مشكلة بسيطة في ربط الأجهزة مع بعض، ولكن بعد التحديث ضبطت الأمور، ومنافذ قليلة في الأجهزة، وما يدعم منفذ اليو اس بي عشان انكم تشاركوا المحتوى على الشبكة، لأنه في بعض المستخدمين أكيد بيحتاجوا يكون في أكثر من منفذين للشبكة، وأيضا يكون في منفذ يو اس بي. فائدة منفذ اليو اس بي إنه نحط قرص خارجي، اللي على القرص الخارجي من محتوى، فيديوهات، صور، كل اللي على الشبكة يمديهم يشوفوا. وللتوضيح يمديكم تشتروا قاعدة خاصة من شركات ثانية، تلاقوا الموضوع على أمازون، على نون، على كثير من المتاجر، زي القواعد اللي تنحط وتثبت على الجدار عشان انكم ترفعوا هالراوتر وتخلوه مثلا معلق بالجدار بشكل أنيق. والقواعد لها أنواع وأشكال، وهالموضوع أيضا ينطبق على كل الأجهزة اللي في هذا الفيديو. أجي الحين للنت جير أوربي، اللي بالنسبة لي جاب مشكلة السعر، فاشتريته من برا ولقيت انه ارخص من برا، ولكن اضطريت ادفع 100 ريال او 300 ريال، 100 لكل جهاز عشان اجيب محولات ال 110 و 220. مع هالامر ومع فارق الشحن لقيت برضو انه ارخص من اللي هنا. اهم المزايا اللي فيه انه يتحمل كرف مو طبيعي، كمية الاجهزة اللي تم ربطها عليه الحمد لله شيء جدا جميل، والكفاءة كانت عالية في نقل البيانات، وأيضا كون أنه كل جهاز عليه 4 منافذ شيء بطل، ولكن سعر غالي وأيضا استثمار مو كل الناس تحتاجه. جهاز النت جير أوربي تراي باند RBK 853 أحد الحلول الممتازة لزيادة تغطية الواي فاي في المنازل الكبيرة وحتى الشركات، لأنه يجي ب3 قطع. القطعة الأولى توصل مع جهاز الراوتر، ومسمينها نت جير بيس، قاعدة الجهاز اللي يشبك على المودم. تحس أنه غير تصنيف الأجهزة الباقية، وحاطين لكم زي الستيكر الشفاف اللي يوضح لكم أنه هذه قاعدة، والاثنين الباقيات ساتلايتس، دشوش ساتلايتس، علشان انه النت يكون تغطيته افضل بكثير والتوزيع ممتاز. وترى في ميزه نفسها اللي كانت في نت جير الاول، انكم تشبكوا ال3 اجهزه سوا وتضبطوا الاعدادات في نفس اللحظه ثم توزعوا الاجهزه في البيت. ولكن خليني ارجع واقول انه المساحه اللي المفروض يغطيها هالجهاز حوالي 7500 قدم مربع ان تم توزيعها بشكل صحيح، وان كانت الحواجز قليله. فإذا أعطاني 2000 أو 3000 قدم مربع أموري عسل، أموري ممتازة. بس برضو في نقطة الدرج لقيت في صعوبة مع الراوترات البسيطة إني أرفع الإشارة من تحت لفوق بدون ما أستثمر وأحط قطعة في نفس بيت الدرج اللي هو درجتين، تعرف تطلع دور اللي في النص هنا. ولكن تذكروا قد سويت فيديوهات عن الجوجل واي فاي، عن أجهزة هواوي، عن أجهزة أخرى، وحطيت قطعة كاملة في الدرج وضبطت الأمور، صارت هالقطعة هي اللي تاخذ الواي فاي من تحت لفوق. مع الأوربي ذا في وضع بيتي وبنائه ما احتجت، لقيت يا رجل كذا الجدار عادي. الأوربي ما شاء الله عليه، الخوفك انه واحد جنبه واقف، صرت اخاف من الجهاز من قوة الإشارة اللي تطلع. بسم الله تبارك الرحمن، قوة التغطية. الجهاز يعتبر راوتر ميش، يدعم تقنية الواي فاي 6، تعطي سرعة عالية في نقل البيانات وتقليل مدة التأخر، وبرضه سرعة نقل البيانات تصل إلى 6 جيجا بت في الثانية. ومع هذه السرعة حيكونوا قادرين على تشغيل محتوى ال 4K وأيضا ال 8K بدون عوائق بإذن الله. وعلى فكرة الأجهزة قادرة على الاتصال بالنت جير أوربي تصل إلى 100 جهاز. تصنيف الشركة أنه 100 جهاز، وأنا أشوف كم كويس. غريبة أنه الجهاز اللي قبل شوي تي بي لينك يقولوا 150 جهاز. أرجع للتقنيات اللي موجودة في نفس الأوربي، فعندكم ميمو مدعومة بشكل مبسط. هذه التقنية تتيح إرسال إشارات الواي فاي ذات نطاق عالي إلى أجهزة متعددة في نفس الوقت للحصول على ثبات عالي في مشاهدة المحتوى عالي الدقة، وتقليل مدة تأخر الألعاب، وحتى زيادة كفاءة السرعة في نقل الملفات. تقنية الموجات الثلاثة التراي باند اللي من خلالها تعطيكم 3 نطاقات للاتصال بالراوتر. النطاق الأول بتردد 2.4 جيجا هرتز بسرعة 2400 ميجا بت في الثانية. النطاق الثاني بتردد 5 جيجا هرتز بسرعة 2400 ميجا بت في الثانية. والنطاق الثالث أيضا 5 جيجا هرتز هيستخدم في الربط بين الراوتر وأجهزة الساتلايت، وهنا السرعة حتكون 1200 ميجا بت في الثانية. لاحظت الحين ليش في قاعدة
وفي ساتلايتين؟ لأنه في باند خاص، موجة خاصة لإبقاء الاتصال ثابت، ومع كل جهاز في ترددين مخصصة للناس. يمكن عشان كذا قلت كمية الأجهزة، ولكن كفاءة الاتصال صارت أعلى. طريقة الإعداد سهلة، اشبكوا كيبل الإيثرنت على المودم اللي يجي منه النت إلى الراوتر، بعدها ثبتوا تطبيق الأوربي والموجود على الأندرويد والآي أو إس، ثم امشوا بالخطوات اللي تعتبر بسيطة وسهلة. التطبيق حيعطيكم أدوات عديدة لإدارة الشبكة، زي معرفة الأجهزة المتصلة، أنواعها، وعلى أي تردد يشتغل. وجهاز الراوتر الوحيد اللي اختبرته في كل أجهزة الراوتر اللي عطاني نفس سرعة الفايبر 512 على الواي فاي هو الأوربي، فعطاني سرعة 512، هذا اللي تشوفوه قدامكم على الواي فاي، عطاني هالسرعة. فبالنسبة لي منبهر زي. وبرضه التطبيق يمكنكم من معرفة خريطة الشبكة، وأيضا دعم نتجير آرمر، وهو نظام يقدم حماية متقدمة من الهجمات السبرانية لشبكتكم المنزلية وللأجهزة المتصلة وبالشبكة. وللاستفادة الكاملة من هالنظام حيعطيكم اشتراك مبدئي تستفيدوا منها، ثم يبغى لكم تجديد بحدود 69 دولار. من ناحية المنافذ، فالراوتر يجي فيه منفذ إيثرنت مخصص للتوصيل بالمودم، ويجي بسرعة 2.5 جيجا بت. أيضا 4 منافذ إيثرنت في حال حبيتم تشبكوا أجهزتكم عليه مباشرة. أما جهازين الستلايت فكل واحد منهم فيه 4 منافذ إيثرنت. من ناحية السعر، فالجهاز متوفر محليا بحدود 4890 ريال. شخصيا شريته من برا من أمريكا وشحنته مع الأجهزة اللي شريتها، وفرت حوالي 1000 ريال، بس بصراحة قروشة في طريقة شبك الجهاز. فعندي محول يحول الكهرباء من 220 إلى 110، ثم إنه راس شبك يختلف عن الروس الستاندرد، فوفرت 1000 ريال، ولكن صار في قروشة في حجم شبك كل محول من محولات الأجهزة. إيجابيات الجهاز: تغطية واسعة ودعم لتقنية الواي فاي 6 اللي بتعطي سرعة عالية ومدة أقل في التأخير. سهل الاستخدام والإعداد، وكل شيء تقدروا تسووه بالجوال. والتطبيق يقدم إمكانيات متقدمة زي الحماية ومتابعة الأجهزة المتصلة والسرعة. أما المساوئ حقت هالجهاز، فأولا ما في منفذ USB، سعره غالي جدا، وايضا لو اتكلم على حجمه كبير، الجهاز كبير، وبرضه لقيت له القواعد اللي تخليني اثبته على الجدار عشان الشكل يكون شوي كويس وابعده عن الاطفال. فلقيت هذه القواعد، ولكن اشتريتها وما جت معه، ودفعت عليها حوالي 200 ريال، ولكن اشتريتها محليا، هنا لقيتها على نون. فالفكرة انه من امازون الجهاز، من نون اكسسوارات، وقعدت اشوف السعر الافضل، واتمنى انكم تسووا نفس الشيء. حاولوا تلاقوا الأسعار الأفضل لكم لهالأجهزة. يوم رحت لأحد المتاجر المعروفة عندنا، بصراحة لقيت السعر غالي جدا، فعشان كذا لازم أذكركم بأنكم تراجعوا الأسئلة وتشوفوا الأفضل لكم، ومنها حتلاقوا السعر الأحسن. وعلى فكرة يعني تقدروا تستخدموا شيء بسيط اللي هو نفس محرك بحث جوجل، في شيء اسمه شوبينج، فحطوا موديل الجهاز اللي تبوه، روحوا لقائمة التسوق، المشتريات أو التبضع، مدري ايش يسموها بالعربي، لا ضغطوا عليها، بيطلع لكم الأسعار من متاجر مختلفة محليا، وهنا يمكن تلاقوا سعر أفضل لكم عشان أنتم توفروا، وعشان أكون قدمت المعلومة كاملة بإذن الله. الفيديو طولت فيه عليكم، ولكن يا جماعة كمية العلم اللي فيه ممتازة جدا بإذن الله. فإذا أنتم عندكم استخدامات مبسطة، أكيد استخداماتكم المبسطة بتخليكم تميلوا على النايت هوك الأسود الأول، مناسب للعب، مناسب مع الأجهزة البسيطة، يشبك عليه أجهزة قد ما تبون، وأموره طيبة، وبيعطيكم واي فاي 6، فاستدامة استثماركم فيه بتقعد معاكم كشقة أو كمنزل سنة، سنتين، 3 بالراحة. وأيضا إذا أنتم عندكم فيلا من دورين، أفضل أنكم تشتروا 2، هو استثمار عالي ولكن بترتاحوا. كل ما توزعت الأجهزة بشكل مناسب، كل ما كانت الشبكة أثبت وأفضل، وكم الأجهزة براحة بيشبك عليها. أما إذا عندكم مساحة دور واحد ولكن كثافة استخدام عالية، وتحتاجوا منافذ أكثر للإيثرنت، فالحل حيكون عندكم التي بي لينك من بين الثلاثة اللي عرفتهم في هالفيديو. فهنا حتلاقوا انه نعم شكله جيد، يعطيكم منفذين، وبرضه كفاءة الاتصال ممتازة مع كم الأجهزة، والتطبيق بسيط وما يطلب اشتراكات وبلاوي. أما إذا عندكم كرف وحرق في الشبكة وشغل وشيء صعب، نعم لازم استثمار عالي. وعن نفسي ما أظن أبدا بجيب 2 من الأوربي، حدي جبت واحد بحوالي 4000 مع التوفير، فليش أجيب واحد ثاني؟ فهيأته في شبكة وفي مكان، عرفت أقيس مساحته، والحمد لله الأمور جدا ممتازة إلى الحين. وهذه كانت تجربتنا لل3 أجهزة اللي في هذا الفيديو. بحط لكم روابط في وصف الحلقة، وبإذن الله موجود معاكم على تويتر، على الفيس، السناب، وكل الشبكات إن شاء الله.
تساؤلاتكم وجبتكم نرد عليها هناك، كون ان الفيديوهات تمشي لسنوات وتنتشر في التعليقات حنرد عليها اول يوم يومين ثلاثة، ولكن بعد شهر شهرين صعب ارد عليها هنا في اليوتيوب. اكيد يوتيوب بيحاربوني في مسألة الفيديو لانه طويل وما حيخلوه ينتشر كثير، فالامر عندكم اذا علقتوا، اذا حطيتوا لايك والاشياء دي كلها وشاركتوها مع غيركم ساعتها المعلومة بتنتشر اكثر ويوتيوب ما يقدرون علينا. والله يا رب العالمين ينفع بنا اجمعين. في نهاية الفيديو وكل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، واذكر قيموا احتياجاتكم. شريت الأجهزة وضبطها الاستثمار لأنه مع الواي فاي 6 في مشاكل، إذا تحتاج جهاز واحد فسويت فيديو يشرح الأجهزة الواحدة ذي الوحدة وفيها أجهزة حلول ممتازة. وإذا تبوا بيت أكبر تغطوا مساحته، هذه الأجهزة اللي بهالفيديو هي الأقرب لكم بإذن الله. وفي حلول ترى زي مثلا يقول لك عن طريق سلك الكهرب، عن طريق جهاز مقوي، هالحلول جيدة، بس بصراحة مع استخدامي المكثف ما لقيت فيها استدامة أو كفاءة في الاتصال. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد، في أمان الكريم.